اهلا بيك عزيزي المسافر في قناة دردشة سفر. فيديو النهاردة هنتكلم عن ازاي تحجز ارخص تذكرة طيران، ومن ضمن الطرق اننا هنستخدم الذكاء الاصطناعي عشان نعرف من خلاله ارخص تذكرة طيران، وكمان هقولك ايه الحاجات اللي تخلي بالك منها وانت بتحجز تذكرة الطيران. فيديو النهاردة طويل شوية وفي معلومات عايزك تركز فيها جدا، فعايزك تجيب كوباية الشاي او القهوة بتاعتك وتركز جدا معايا. لكن قبل ما نبدأ ما تنساش تعمل لايك الجميل بتاعك واشتراك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديدة. ويلا بينا نبدأ. فيديو النهاردة متقسم جزئين. الجزء الأول وهو نصايح مهمة جدا عشان تقدر تجيب أرخص سعر تذكرة طيران، والجزء التاني تطبيق عملي على طرق حجز الطيران بأرخص سعر. وهنبتدي بالنصيحة رقم 1، وهي إننا نستخدم المتصفح الخفي أو المتصفح الخاص أو البرايفت ويندو، وده أوبشن موجود في كل المتصفحات زي جوجل كروم وفايرفوكس. طيب ليه بنعمل كده؟ لأن لو استخدمت وضع التصفح العادي فكل موقع أنت بتدخل عليه هو بيعمل تتبع ليك. يعني انت مثلا دخلت على موقع ما لحجز تذكرة طيران من مطار القاهرة الدولي لمطار دبي الدولي في دولة الإمارات، هتلاقي يظهر لك مثلا والله أرخص سعر تذكرة ذهاب وعودة ب 13,000 جنيه مصري. وطبعا أنت كل شوية تدخل وتشوف يمكن الأسعار تقل أو تزيد، لكن اللي بيحصل إن الموقع بيعمل تتبع ليك وبيعرف إنك تسافر من القاهرة لدبي في التاريخ اللي أنت محدده، وكل شوية بتدخل على الموقع فهيبتدي إنه يعلي السعر. لو هي مثلا كانت ب 13,000 هتلاقيها ب 14 على سبيل المثال. طب دي بنعملها ازاي؟ الموضوع بسيط جدا. لو انت مثلا بتستخدم متصفح فايرفوكس زي عندي كده، هتضغط على الثلاث شرط اللي في الجنب، هيظهر لك قائمه هتختار منها برايفت ويندو، وده هتلاقيه في كل المتصفحات تقريبا مش فايرفوكس بس. النصيحه رقم 2، بلاش تحجز عن طريق شركات السياحه ولا حتى تحجز عن طريق مكاتب شركات الطيران الرسميه. احجز بنفسك اونلاين من المواقع الرسميه لشركات الطيران وهتوفر كتير جدا. يعني على سبيل المثال بدل ما تروح لمكتب شركه مصر للطيران، لا انت احجز عن طريق الويب سايت الرسمي لمصر للطيران، لان لما بتروح مكتب سياحه او مكتب شركه الطيران الرسمي هيزود على سعر التذكره رسوم الخدمه. وده هياخدنا للنصيحه رقم 3، وهي انك لما تفتح ويب سايت شركه الطيران اختار اللغه المحليه لموقع الشركه. يعني مثلا لو بتحجز من موقع شركه طيران الاماراتيه اختار اللغه العربيه هي اللغه الرسميه للدوله، ولو مثلا الطيران الفرنسي هتختار اللغه الفرنسيه، لان احيانا لما بتتصفح الموقع باللغه الانجليزيه او اي لغه تانية هتلاقي سعر التذكرة أغلى بكتير. النصيحة رقم 4، حاول تحجز قبل ميعاد السفر بفترة كبيرة. كل ما حجزت بدري كل ما أخدت سعر أقل. النصيحة رقم 5، حاول وأنت بتختار ميعاد السفر إنك تبعد عن أيام العطلات والأجازات الرسمية والمناسبات، لأن دي أوقات بيكون الطلب عليها عالي جدا، وطبعا ده بيخلي أسعار التذاكر بتكون أعلى من الأيام العادية. النصيحة رقم 6، في مواقع زي جاكس فلايت كلاب او جوينج، هسيب لك لينكات المواقع في ديسكريبشن الفيديو، صندوق وصف الفيديو. وفكرة المواقع دي باختصار انها بتبعت لك تنبيهات عن طريق الايميل بتاعك بعروض حصرية لأرخص سعر لتذاكر الطيران من المطار اللي انت بتختاره. في باقات مجانية وفي باقات مدفوعة لو عايز توصلك عروض اكتر. النصيحة رقم 7، افضل موقع تحجز منه تذكرة طيران هو الموقع الرسمي لشركة الطيران، زي الموقع الرسمي شركة مصر للطيران او فلاي دبي او الاماراتية وهكذا. في مواقع وسيطة هتلاقي تذاكر الطيران بأسعار اقل، لكن المشكلة اللي هتقابلك ان ممكن تلاقي نفس التيكت من الموقع الوسيط بس من غير شنط ولا وجبات، ولو عايز تضيفهم هتبقى بتكلفة إضافية، فهتلاقي السعر أعلى من الموقع الرسمي. ده غير إن لو عندك أي مشكلة وكلمت شركة الطيران هيقولك ارجع للموقع اللي أنت حجزت منه. طبعا ده ما ينطبقش على كل المواقع الوسيطة، في مواقع ممتازة جدا، ولكن كان لازم أنبهك للنقطة دي، وبالذات النقطة اللي تخص شنط السفر. لو قررت تحجز من موقع وسيط اتأكد إن السعر شامل الشنط. النصيحة رقم 8، لو أنت حاجز الرحلة بتاعتك فيها ترانزيت، يعني مثلا انت مسافر من القاهرة لدبي لكن انت هتروح الاول مطار الدوحة في قطر على سبيل المثال ومنها لدبي. مطار الدوحة هو الترانزيت بتاعك. لازم تتأكد وانت بتحجز اي تيكت طيران لو مكتوب سيلف ترانسفير يبقى بلاش تحجزها. ليه بقول لك كده؟ الترانزيت في منه نوعين. النوع الاول وهو الترانزيت التلقائي، يعني انت مش مطلوب منك اي اجراء تعمله، مجرد هتوصل للمطار في دولة الترانزيت وتستنى الطيارة التانية بتاعتك، وبعدها توصل بالسلامة للدولة اللي انت رايحها وتستلم الشنط بتاعتك في وجهتك النهائية. هناخد المثال اللي قلته لك، هنفترض انك مسافر من مطار القاهرة لمطار دبي وهتقعد ترانزيت في مطار الدوحة في قطر لو انت حاجز على طيران القطرية على سبيل المثال. اول مشكلة هتقابلك لو حجزت تيكت مكتوب فيها سيلف ترانسفير ان شركة الطيران مش هتسمح لك اصلا انك تركب الطيارة من مطار القاهرة، والسبب ان مش معاك تأشيرة لدولة قطر. حد هيقولي طب ليه يكون معايا تأشيرة قطر وانا رايح اصلا دبي؟ لان زي ما شرحنا ان في نوعين من الترانزيت، ولو لقيت النوع التاني اللي هو سيلف ترانسفير ده معناه انك لازم تاخد ختم الدخول لدولة قطر وتستلم الشنطة بتاعتك من مطار الدوحة. يعني انت بالنسبة لمطار القاهرة انت رايح قطر
مش رايح الامارات. وطبعا ما ينفعش تاخد ختم الدخول وانت مش معاك تاشيره الدوله. لكن لو الترانزيت بتاعك ترانزيت تلقائي، هنا انت ما عندكش مشكله خالص. انت هتسافر من القاهره للدوحه، ومن الدوحه لدبي، وتستلم شنطك في الوجهه النهائيه اللي هي دبي. كده احنا اتكلمنا عن 8 نصايح مهمين جدا وضروري تخلي بالك منهم وانت بتحجز تيكت الطيران. ودلوقتي هندخل على الجزء الثاني من الفيديو، وهو تطبيق عملي على ازاي تحجز بنفسك ارخص تذكره طيران وايه المواقع اللي هنستخدمها. الطريقه رقم 1 وهي عن طريق الذكاء الاصطناعي. هتدخل على موقع جيميناي، وده نموذج ذكاء اصطناعي تابع لشركه جوجل. في الجنب كده هتلاقي 3 شرط، هتضغط عليها هيظهر لك قائمه، اختار من تحت الاعدادات وبعدها اختار التطبيقات. هتنزل تحت شويه هتلاقي جوجل فلايت، اتاكد انها مفعله عندك بالشكل ده. نرجع تاني للصفحه الرئيسيه لجيميناي، هتضغط على علامه الات واختار جوجل فلايت، واكتب بعدها الحاجه اللي انت عايزها. يعني على سبيل المثال حتى انا هكتب له باللغه العربيه العاميه، عايز ارخص تذكره طيران ذهاب وعوده من مطار القاهره الدولي لمطار شرم الشيخ الدولي خلال الفتره من شهر 10 لشهر 12 سنه 2025، وفترة الإقامة لمدة أسبوع. هنا في النتيجة بيقول لي إنه لقى أرخص سعر هو يوم 13 أكتوبر الساعة 12:30 صباحا، وسعرها 3769 جنيه مصري، والعودة يوم 20 أكتوبر. هو طبعا جايب لك اختيارات لرحلات تانية لو عايز تبص عليها، لكن أنا هختار أرخص حاجة هو قال عليها وهضغط عليها. هنا بيراجع معاك مواعيد رحلة الطيران اللي أنت اخترتها، وهنا بيقول لك خيارات الحجز اللي ممكن تستخدمها. أرخص سعر موجود على موقع ويجو، ممكن تحجز عليه مفيش مشكلة بعد ما تتأكد إن السعر شامل الشنط. ولو أنت من النوع اللي بيحب يكون في السليم، فاختار الحجز من موقع مصر للطيران وسعره 4599 جنيه. وبالمناسبة حتى لو حجزت من موقع مصر للطيران اللي هتدفع فيه سعر أعلى، فهو لسه يعتبر أرخص سعر للفترة دي، لأن في الأغلب السعر بيكون معدي 5000 جنيه. طيب نفترض إننا هنختار طريقة الحجز من موقع مصر للطيران، هنضغط متابعة، هيحولنا للموقع الرسمي لمصر للطيران. هو كان قايل لنا ارخص سعر الساعه 12:30 صباحا، هنختارها للذهاب والعوده. عندك ميعادين بنفس السعر، هتختار الوقت المناسب ليك وبعد كده تكمل اجراءات الحجز. طيب نجرب كمان مره لكن في رحلات دوليه، وليكن مثلا اني هسافر من مطار القاهره لمطار دبي. زي ما قلنا هتعمل علامه الات وتختار جوجل فلايت، وهكتب له مثلا عايز ارخص تذكره طيران ذهاب وعوده من مطار القاهره الدولي لمطار دبي الدولي، وفتره الاقامه اسبوع خلال الفتره من شهر نوفمبر لديسمبر. هنا بيقول لي ارخص سعر التيكت الذهاب يوم 1 نوفمبر والعوده يوم 8 نوفمبر على طيران الجزيره. ده طيران كويتي، يعني هيكون في ترانزيت في مطار الكويت. هنا جاب لي كل تفاصيل الرحله. هنعمل اختيار للرحله وننزل تحت شويه هتلاقي خيارات الحجز. المره اللي فاتت كان الموقع الوسيط ارخص من موقع شركه الطيران نفسها، لكن هنا موقع شركه الطيران الرسمي هو اللي ارخص من الموقع الوسيط. تمام، هنضغط على متابعه وهتلاقي حولك لموقع طيران الجزيره، وفيها نفس التفاصيل الرحله اللي انت اخترتها. مجرد بس هتختار الوقت وهتكمل باقي اجراءات الحجز. كده احنا اتكلمنا على اول طريقه باستخدام الذكاء الاصطناعي. الطريقه الثانيه وهي عن طريق جوجل فلايت. حد هيقول لي هو مش ده اللي احنا استخدمناه في الطريقه الاولانيه؟ هو، ولكن كنا بنستخدمه من خلال اداه الذكاء الاصطناعي جيميناي، وكنا بنحدد له التفاصيل اللي احنا محتاجينها بالظبط وعلى اساسها بيرد عليك. لكن هنا من موقع جوجل فلايت نفسه هيبقى بشكل اكبر شويه. نفترض انك عايز تشوف ارخص الاسعار بشكل عام في كل الدول مش دوله معينه. على سبيل المثال هتختار الذهاب من مطار القاهره وسيب الوجهه والتواريخ فاضيين زي ما هم، واضغط على استكشاف. هيظهر لك اسعار الطيران لكل المدن. انت بقى تقلب في الخريطه وتشوف الاسعار وممكن تسافر فين. طيب لو عايز الموضوع محدد اكتر، هنرجع للصفحه الرئيسيه ونختار انك عايز تسافر مثلا روما في ايطاليا، ولما تختار ميعاد السفر هتلاقيه كاتب لك الاسعار، والسعر اللي هتلاقيه مكتوب باللون الاخضر معناه ان ده ارخص سعر. فانت بتظبط بقى وتشوف ايه ارخص تيكت ذهاب وعوده وتختارها. الطريقه الثالثه والاخيره معانا وهي عن طريق موقع سكاي سكانر. هندخل على موقع سكاي سكانر وهسيب لك اللينك في ديسكريبشن الفيديو. نفترض انك شخص رحاله بتحب تسافر كتير وعايز تعرف ايه ارخص طيران لاي دوله عموما، يعني انت مش محدد دوله معينه، انت عايزه يقول لك ايه ارخص تذكره بشكل عام. الخانه مكتوب عليها فروم فيها ايجيبت، تمام، لان مثلا لو حددت مطار معين وليكن مطار القاهره هيجيب لك الاسعار من مطار القاهره فقط، لكن ممكن تلاقي سعر ارخص من مطار برج العرب على سبيل المثال. فهنا انت بتسيبها مفتوحه لكل المطارات. ومن الخانه اللي مكتوب عليها تو، بدل ما تحدد المطار اللي انت مسافر ليه، لا انت هتختار everywhere. بالنسبه لتاريخ السفر، بدل ما تختار تاريخ السفر معين، لا انت هتضغط على flexible date وانت تبتدي تجرب بقى في الشهور المناسبه ليك. وليكن مثلا انا هختار شهر الذهاب والعوده في شهر اكتوبر، تمام، وتعمل بحث. هنا بيقول لك ارخص تذكره هتكون سفر داخلي جوه مصر بسعر 3331 جنيه، والسعر ده للذهاب والعوده لاننا مختارين ذهاب وعوده. طبعا انت ممكن تختار طيران دولي، انا جايب بس عشان بعمل لكم مثال على ارخص سعر عموما. هنضغط عليها وهيقول لك السعر ده هيوديك من القاهره لشرم الشيخ،
وبيجيب لك اقتراحات لمدن تانية لو عايز تسافر ليها، لكن هنخلينا على ارخص سعر هو اختاره واللي هيودينا شرم الشيخ وهنضغط عليها. هيقول لك ارخص سعر من مطار القاهره، تمام هنضغط عليها. هنا جايب لك كل الاسعار خلال شهر اكتوبر، انت بقى بتختار ميعاد الذهاب والعوده المناسب ليك. في الذهاب عندنا ارخص سعر 1687 جنيه يوم 16 اكتوبر، والعوده ارخص سعر 1686 يوم 20 اكتوبر. تمام هنختارها ونضغط على فايند فلايتس. هتضغط على تشيبست عشان يجيب لك الترتيب من الارخص في السعر. هنا جايب لي ارخص سعر على شركة مصر للطيران ب 3375 جنيه، هنضغط عليها. تمام هنا هيجيب لك كل المواقع اللي ممكن تحجز منها التذكرة بتاعتك، لان سكاي سكانر هو مجرد موقع وسيط بيجيب لك فقط الاسعار. كل الاختيارات اللي قدامك دي هي مواقع وسيطة، في منها الموثوق منه وفي لا، وهتلاقي من ضمن الاختيارات الموقع الرسمي لشركة مصر للطيران نفسها، ولكن زي ما انتم شايفين سعرها اغلى بكتير 4551 جنيه. لكن في نفس الوقت ارخص سعر احنا اخترناه تقدر تحجز عن طريق موقع trip.com، وده عموما من المواقع الثقة اللي ممكن تحجز منها عادي مفيش اي مشكلة. هنضغط عليها وهيحولك بقى الموقع trip.com بنفس التواريخ اللي انت اخترتها. هنا بيقولك اختار الفئة اللي انت عايزها، بس انت هتخليك في ارخص حاجة، الباقيين فيهم مميزات بس هتدفع فيهم سعر اغلى ومش محتاجين الحاجات دي اصلا. بس هنا في حاجة مهمة جدا خلي بالك منها، ارخص سعر مكتوب فيه ان التذكرة تشمل شنطة 8 كيلو كاري اون اللي هي بتتحط على فوق الطيارة يعني، وشنطة تانية 23 كيلو اللي بتتحط في بطن الطيارة. فكده تمام جدا. لازم تتأكد من اي تذكرة تحجزها ان السعر يشمل الشنط. هنضغط على كونتينيو، هنعمل نفس الكلام ونختار تذكرة العودة. كده بيقول لك السعر الاجمالي للذهاب والعودة 67 دولار و90 سنت، اللي هم تقريبا نفس السعر اللي احنا اخترناه بالجنيه المصري. واخر خطوة انك تكتب بياناتك وتدفع بالديبت كارد او الكريدت كارد. طبعا انت لو من مصر المعاملات الدولية عليها نسبة 5%، بس حتى بالنسبة دي هتلاقي السعر ارخص من الموقع الرسمي لموقع مصر للطيران. ولو اني بحب دايما الحجوزات من الموقع الرسمي لاي شركة عموما، لكن ما يمنعش ان لو في فرق كبير جدا في السعر وموقع ثقة ان انا ممكن احجز منه فعادي مفيش مشكلة. في طريقة كمان عن طريق نفس الموقع سكاي سكانر. احنا كنا اخترنا في الاول طريقة كارخص سعر لاي دولة بشكل عشوائي. طب نفترض انك عايز تسافر دولة معينة وليكن على سبيل المثال الامارات وبالتحديد دبي، فهنا هتحدد ان انت هتسافر من مطار القاهرة، فهتكتب CEI اللي هو اختصار مطار القاهرة، وجهة الوصول مطار دبي هتكتب الكود بتاعه DXB، او اكتب دبي عادي هو هيجيبها لك. وبعد كده هيبقى نفس الشرح اللي احنا اتكلمنا عليه بالظبط. وبس كده، يا رب يكون الفيديو عجبك، وما تنساش تعمل اللايك الجميل بتاعك واشتراك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصل لك كل فيديوهاتنا الجديدة. سلام عليكم.